اهلا بيكم، يا رب كلكم تكونوا بخير. فيديو النهارده هيكون عن غرزة حلوة وبسيطة وجميلة وسريعة، اسمها غرزة الأقواس. يلا مع بعض نشوف الأدوات وطريقتها. هنشتغل بخيط ليس كوتون جولد، والرقم بتاعه 21. هشتغل بإبرة 3 ملي، وهحتاج ستيتش ماركر واحدة، وطبعا معايا إبرة التنظيف، ومعايا المقص بتاعي. هتشتغلي سلسلة البداية بأي طريقة، وهسيب لكم الدروس الأساسية كلها في صندوق الوصف وفوق في الآي، هتظهر لكم على الشاشة. المفروض إن احنا بنعمل عدد سلاسل يقبل القسمة على 6. أنا هنا عملت 24 سلسلة تقبل القسمة على 6، وهنزود غرزة واحدة علشان نبتدي السطر الأولاني. بعد ما ارتفعنا سلسلة هندخل في الغرزة التانية، هنعمل غرزة حشو. ممكن نحط ستيتش ماركر لو احنا هنتلخبط. الغرزة اللي بعدها هنعمل فيها غرزة حشو بالشكل ده كده، يبقى عندنا غرزتين حشو. هنشتغل 3 سلسلة، وهنفوت 3 سلسلة، هندخل في الغرزة اللي بعديهم ونعمل غرزة حشو بالشكل ده كده. أتمنى تكون واضحة. بعد كده التكرار اللي هنبدأ نشتغل عليه بقية السطر كله، 3 سلسلة، وهنسيب 3 سلسلة من تحت. بعد كده هنشتغل في 3 غرز اللي بعديهم 3 غرزة حشو بالشكل ده كده. يعني التكرار بتاعنا هيكون 3 سلسلة، ونسيب 3 سلسلة من تحت زيهم. بعد كده ال3 غرز اللي بعد كده هنشتغلهم حشو. هنفضل نكمل لغاية ما اوصل للآخر واقول لكم تعملوا ايه. هنا انا وصلت لاخر السطر، هيتفضل عندكم 5 غرز. علشان ما تتلخبطوش، اخر 5 غرز هنعملهم زي اول السطر، بغض النظر انت العدد اللي بتشتغليه كام. المهم انه يقبل القسمة على 6 وتزودي سلسلة كمان. اشتغلنا في اول السطر غرزتين حشو، يبقى لازم ننهي السطر زيه بالظبط في غرزتين حشو. انا هنا ارتفعت ب3 سلاسل، هسيب 3 سلاسل مسافة، وفي اخر غرزتين هشتغل غرزتين حشو عشان يبقى اول السطر زي اخر السطر بالظبط بالشكل ده كده. يا رب تكون واضحة. يلا بينا نخش على السطر الجديد. السطر الجديد هنشتغل سلسلة واحدة، هنلف الشغل ونشتغل غرزة حشو فوق أول غرزة. بعد كده هنخش على الفراغ 3 سلاسل، هنعمل فيهم 5 عمود بلفة. ممكن تشتغليهم جوه الغرزة، ممكن تشتغليهم تحت السلاسل زي ما أنا بعمل كده بالشكل ده كده، 5 عمود بلفة. بعد كده هيبقى عندك 3 غرزة حشو من السطر اللي قبل كده، هتخشي في التانية وتعملي غرزة حشو. هتلفي الخيط على الإبرة وتعملي في الفراغ اللي بعده 5 عمود بلفة. التكرار اللي هنبدأ نعمله هو اللي أنا هوريه لكم دلوقتي. بنعمل غرزة حشو في النص،
ما بين الثلاث غرز اللي في السطر الاولاني. بعد كده بنعمل 5 عمود بلفة في الفراغ. هنا الغرزة اللي في النص هعمل فيها غرزة حشو، هلف الخيط على الإبرة وادخل في الفراغ واعمل 5 عمود بلفة بالشكل ده كده. طبعا لو انتي كمبتدئ هتتلخبطي اول سطر واخر سطر عشان غرزة حشو، فانصحك تحطي ستيتش ماركر. هكمل لاخر جزء وارجع له. كده انا وصلت لاخر السطر. هنا علشان اخلي السطر اوله زي اخره، انا هنا عندي 2 غرزة حشو من السطر اللي قبل كده، دي الغرزة الاولانية ودي الغرزة التانية، فهدخل في رقم 2 واعمل فوقيها غرزة حشو، وكده السطر عندي خلص. دايما هتلاقوا ان بداية السطر واخر السطر غرز حشو. يلا بينا نخش على السطر التالت. السطر التالت هنبتدي نعمل نرتفع 3 سلسلة، نلف الشغل، هنشتغل في ال3 غرز عمود لفة من السطر الاولاني، 3 غرزة حشو، يعني غرزة فوق كل غرزة، اللي هي في العمود التاني والتالت والرابع. اشتغل في العمود التاني واعمل غرزة حشو، العمود التالت فوقيه غرزة حشو، والعمود الرابع فوقيه غرزة حشو. هنكون فراغ صغير اللي هو بتاع ال3 سلاسل، بس هي هتبقى سلسلة بمثابة غرزة حشو وسلسلتين بمثابة مسافة صغيرة. نفس الفكرة تاني اللي هو 3 سلسلة، وفوق الغرزة التانية اللي هو أو العمود التاني هشتغل غرزة حشو، العمود التالت غرزة حشو، والعمود الرابع غرزة حشو برضو. يعني ان انا بكون سطر جديد ان انا اعمل فيه ال5 عواميد. 3 سلسلة، هفضل اكرر ان انا اعمل 3 سلسلة وانقل على العواميد، ادخل في العمود التاني اعمل غرزة حشو، العمود التالت غرزة حشو، والعمود الرابع غرزة حشو. اخر واحدة هنا 3 سلسلة، دخلت على القوس اللي هو مكون من 5 عواميد، هدخل في العمود التاني اعمل غرزة حشو، العمود التالت غرزة حشو، والعمود الرابع غرزة حشو. وعلشان انهي السطر بعد ال3 غرزة حشو هشتغل سلسلتين واعمل غرزة حشو فوق غرزة الحشو من السطر اللي قبله بالشكل ده. انا هنا كونت 3 فراغات كبيرة وفراغين صغيرين في الاطراف. يلا بينا نشوف السطر الرابع. السطر الرابع بسيط، هنعمل 3 سلسلة، هنلف الشغل، هندخل ونلف الخيط على الإبرة في الفراغ الصغير اللي هو كان فراغ سلسلتين، هنعمل فيه غرزتين عمود بلفة، وزي ما عملنا قبل كده هنيجي في غرزة الحشو اللي في النص اللي هي تاني واحدة من السطر اللي قبله، هنعمل فيها غرزة حشو، وبعد كده نلف الخيط على الإبرة ونخش في الفراغ نعمل 5 عمود بلفة، اللي هو نبتدي نعمل قوس جديد. هنخلص القوس اللي هو 5 عواميد بالشكل ده كده. هندخل هنا هنعمل فيه الغرزة اللي في النص او اللي هي غرزة الحشو التانية، فوقيها غرزة حشو جديدة،
ونبدأ نشتغل القوس بتاعنا اللي هو متكون من 5 عمود بلفة. هنفضل نكمل بعد ما نخلص ال5 عواميد غرزة حشو في النص، 5 عواميد، وهكذا لغاية ما نوصل للآخر. هقول لكم تقفلوا السطر ازاي. هنا انا وصلت لاخر السطر الرابع بعد ما عملت غرزة الحشو. هلف الخيط على الابرة وهشتغل في الفراغ بتاع السلسلتين 3 عمود بلفة علشان ابقى اول السطر زي اخر السطر بالظبط، وفي ان انا اشتغل عمودين والتالتة اشتغلها في السلسلة رقم 2 هنا. لكن انا هنا علشان سهولة الشرح هشتغل معاكم 3 عمود بلفة في الفراغ. هتلاقوا النفس اول السطر زي اخر السطر. يلا بينا نخش على السطر الخامس والاخير. هنا بداية السطر الخامس ان انا بعمل سلسلة واحدة بلف الشغل، وفوق العمودين الاول والتاني بشتغل غرزتين حشو. هتلاقوا دي السطر الخامس مشابه للسطر الاولاني. بعد كده اشتغل 3 سلسلة، ونفس الفكرة ان انا بنقل على القوس الجديد واشتغل فيه العمود التاني والتالت والرابع، كل واحدة فيهم فوقيها غرزة حشو. يعني العمود التاني فوقيه غرزة حشو، العمود التالت فوقيه غرزة حشو، والعمود الرابع فوقيه غرزة حشو. ان انا ببدأ اكون مكان للقوس او فراغ للقوس الجديد. هكرر نفس الفكرة 3 سلسلة، ادخل على القوس اللي بعده اللي فيه العواميد ال5، العمود التاني فوقيه غرزة حشو، والعمود التالت والعمود الرابع. هكرر لغاية نهاية السطر وارجع لكم. هنا وصلت لاخر السطر بعد ما عملت 3 غرزة سلسلة. هدخل في العمود رقم 2 واعمل غرزة حشو، وفي السلسلة رقم 3 ولو انتي مش قادرة تفرقيها بالظبط او هي ضيقة بالنسبة لك حطي ستيتش ماركر. بعمل غرزتين حشو علشان يبقى اول سطر زي اخر السطر. التكرار اللي هنعمله في الغرزة دي عشان تبدأ تكبر معانا هيبقى من السطر التاني للسطر الخامس. هنفضل نكرره عدد من المرات لغاية ما نتمرن على الغرزة كويس. الغرزة دي تنفع للكوفيات، للبطاطين، للشيلان، لحاجات كتيرة جدا. فأنا هعمل لكم مرة كمان وأوريكم الشكل النهائي للغرزة شكله عامل ازاي. أنا هنا خلصت تكرار مرة كمان، ده شكلها. يا رب تكون واضحة بالنسبة لكم. لو لقيتوا الموضوع صعب شوية عليكم أو حاجة هتعيدوا الفيديو من الأول. في التكرار من السطر التاني للخامس 4 سطور تكرار بس سهلين بحيث إن أنا بكون منهم الأقواس. فهتلاقوا كل حاجة بالتفصيل، وإن شاء الله يكون الشرح مبسط في الفيديو. ما تنسوش تعملوا لايك وشير وسبسكرايب وتفعلوا جرس التنبيهات علشان يوصلكم كل جديد بنزله. أشوفكم الفيديو الجاي.